لو المكنسه فصلت معاك مره واحده ومش عارف المشكله في الموتور ولا المشكله في المكنسه نفسها، هل في المفتاح، هل في كابل الكهرباء، ان شاء الله النهارده هعرفك يا جماعه كل حاجه عن المكنسه السامسونج، وهعرفك ازاي تختبر الموتور بتاع المكنسه. وطبعا طريقه تجربه الموتور ده تنفع لاي موتور مكنسه، لكن طريقه الفك والتركيب لازم تكون مكنسه سامسونج. وكمان هنتعرف على طريقه تركيب الموتور الجديد. تابعوني لنهايه الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. هنبدأ مع بعض النهاردة ان شاء الله هنركب موتور مكنسة سامسونج. طبعا في ناس كتيرة مش عارفة ازاي الموتور بيتغير، وبرضو في ناس كتيرة مش عارفة اذا كان الموتور بايظ اصلا ولا المشكلة في ايه بالظبط. طيب النهاردة ان شاء الله هنفك مع بعض المكنسة. هعلمك ازاي تختبر الموتور بحاجات بسيطة. هتجيب فيشة عادية خالص، وهتجيب لمبة بدواية، اي لمبة واي دواية، تيجي كده في طرف من الاتنين وتيجي قاطع الطرف، وهنجرب بيه ان شاء الله. ده اللي هو هنختبر بيه الموتور. هنحط طبعا الفيشه في الكهرباء بتاعتنا. بعد كده هنجيب السيريا. طبعا لما بتلمس كده بتنور معاك، فانت هتجيب الطرفين هتلمسهم على الطرفين بتوع الموتور. ده الموتور الجديد، طالما نورت معايا كده يبقى شغال تمام مفيهوش اي مشكله. هتجرب على الطرفين دولت اللي هما بيركب فيهم الكليبسات بتاعه الموتور نفسها. تمام. فدلوقتي احنا هنشيل ده دلوقتي. بعد كده هنفك بقى المكنسه عشان نشوف المشكله في الموتور ولا المشكله فين بالظبط. فهنبدا نفك مع بعض كده بسم الله. طبعا المكنسه السامسونج من ورا كده بيكون فيه الجراب دوت، جراب بلاستيك، بيكون فيه مسمار انت بتفكه من النص الاول. بعد كده هو بيكون راكب كبس، انت بنفك عاده وبتطلعه من مكانه الاول. بيكون راكب كده يا جماعه. بيبقى فيه هنا طبعا دي البنز ده والبنز الناحيه التانية بيبقوا نازلين كده في مجرتين في المكنسه نفسهم، زي ما انتم شايفين كده المجرتين دول. هنبدا بقى هنا هنلاقي مسمار. طبعا انا فاكركم قبل كده عشان انتوا تفهموا الموضوع ماشي ازاي. انت بتفك المسمارين اللي ورا دول الاول، بعد كده بتفتح الغطا بتاع الكيس بتاع المكنسه، هتلاقي برضو هنا مسمارين هتفكهم. وبعد كده برضو هتلاقي في مسمارين تانيين هنا في نص المكنسه بالظبط، لازم يتفكوا معاك. بعد كده هتبدا ترفع الوش كله، هتلاقيه طلع معاك. تمام. بعد كده هتشيل بقى الوش ده على جنب. زي ما انتم شايفين كده يا جماعه، الجزء اللي قدامكم ده، الجزء ده بيكون تحت الجراب الاسود ده الموتور. وده البوكس ده اللي بيكون راكب في كيس المكنسه، انت بتخلعه. وفي زي حساس برضو هنا انت برضو بتخلعه عشان نعرف نشتغل براحتنا في الموتور بتاعنا ونختبره ونشوف المشكله فين بالظبط. زي ما انت شايف كده يا جماعه، البورده اللي قدامك دي بيكون فيها طبعا المفتاح بتاع السرعات ومفتاح الباور وكل حاجه. هنا كده في مسمار لازم يتفك، والناحيه التانية قدامه برضو في مسمار. طبعا اللي احنا هنستخدمه النهارده يا جماعه مفك صليبه زي ما بقولك في فك المسامير، وبرضه هتحتاج مفك عاده. ويعني تقريبا كده انت مش هتحتاج حاجه تاني غير برضه الفيشه بالدوايه باللمبه اللي انت تختبر بيهم. تمام. هنا برضه في مسمار جوه كده تحت خالص لازم يتفك. احنا طبعا فكينا ده، الناحيه التانية قدامه على طول بيبقى في واحد تاني. طبعا يا جماعه في مكانس كتيره بتقف، انت مش عارف المشكله فين بالظبط، مش عارف المشكله في الموتور ولا في سلك ولا في ايه بالظبط. انا كنت عملت فيديو قبل كده ان انت ازاي تجرب محتويات المكنسه، هسيبهولك دلوقتي في الوصف، تقدر انت تراجعه وتشوف المشكله فين بالظبط. دلوقتي انا هفك طبعا الجراب ده خلاص، هطلعه كده وهفك الكليبستين اللي طالعين من تحت. ده زرار الباور، وده زرار الليفل التعلية والتوطية بتاعة المكنسة. وده زي ما قلت لك حساس اللي بيبقى راكب في البوكس بتاع كيس المكنسة نفسه. طبعا زي ما انتم شايفين كده السلكتين اللي جايين دول جايين من الزنبلك نفسه اللي هو اللي بيدي الكهرباء للموتور، وده اللي طبعا الجاك بتاع الموتور نفسه. دلوقتي احنا نبدأ ان احنا نخلع الموتور نفسه كده، بيكون محمل من ورا ومن قدام برضو بيكون محمل بالكاوتشة دي على المكان بتاعه. احنا هنطلع بيه بشكل افقي لفوق كده.
كده احنا هيبقى معانا البوكس ده كله كده جوه الموتور. هنبدا بقى نفك الاربع مسامير اللي فوق عادي خالص، هنفكهم الاول، بعد كده نطلع الموتور من جواها ونبدا ان احنا نختبره ونشوفه شغال ولا بايظ. تمام. طبعا في مكانس كتيره ممكن يكون المشكله مش من الموتور، ممكن تلاقي الزنبلك ده فيه حاجه بايظه، حاجه مقطوعه في السلك، انت ممكن تراجعه برضه وتشوف. تمام. هتبدا بقى انت تفك الغطا ده وهترفع الموتور من مكانه، وهنا كده الفتحتين دولت بيركبوا هنا في الكاوتشه دي، هنا بيكون برضو في صباعين، ده يعني تثبيت عشان الموتور ما يتهزش او يلف كده وكده، تثبيت للموتور. هنا دولت يا جماعه الطرفين بتوع الموتور نفسهم، دولت اللي احنا هنجرب منهم. هنخلع الكليبستين بتوعه ونبدا نجيب السيريا بتاعتنا احنا ونلمس طبعا على الطرفين دول. لو نور معانا يبقى كده تمام ما فيهوش اي مشكله. ده الحساس بيبقى راكب هنا برضو، ده عشان السخونه وكده. هنبدا ان احنا نجرب بالسيريا بتاعتنا، لو لمس هنجرب على الطرف ده والطرف ده اللي هما كان راكب فيهم السلكين بتوعه الرئيسيين. لو نورت معانا يبقى الموتور شغال، لو ما نورتش يبقى هو الموتور قاطع خالص. طيب هل لو نورت يبقى كده الموتور شغال؟ لا، ساعات بيبقى الموتور قافش نفسه، بس يعني نصيحتي ليك ان الموتور طالما ما نورش معاك خلاص تغيره، ولو نور ومش شغال وبيعمل صوت عالي او بيعمل شرز برضه لازم يتغير، لان الشرز ده بيبقى في الموبينه وصعب ان انت تغير الموبينه. اهم حاجه الموتور الجديد زي ما انتم شايفين كده يكون نفس المواصفات، نفس القطر، نفس كل حاجه بالظبط، عشان يركب مرتاح في مكانه، ما يكونش فيه اي خلل او ما يكونش البلاستيك رافع. هنجيب طبعا البلاستيكيه بتاعت التثبيت ونركبها الاول ورا، ونركب الجاكين بتوع الكهرباء بتوع الموتور. بعد كده هنبدا ان احنا نركب تاني الجزء اللي ورا الاول، ونطلع السلك من الفتحه ديت زي ما انتم شايفين، وهنبدا نركب طبعا الغطا الابيض دوت، وهنبدا ان احنا نربط مساميرنا تاني الاربع مسامير، ونتاكد ان الدوريه دي برضو في النص بالظبط. عايز برضو ملحوظه اضيفها لكم يا جماعه، طريقه التجربه بتاعت الموتور دي تنفع لاي موتور مكنسه، يعني مثلا مكنسه توشيبا، مكنسه ناشونال، سامسونج زي ديت، اي موتور مكنسه ينفع معاه التجربه ديت. لكن طريقه الفك والتركيب بتختلف من مكنسه للتانيه، يعني مثلا المكنسه التوشيبا طريقه فكها بتبقى مختلفه شويه، لان هي الديزاين بتاعها بيبقى مختلف. زي ما انا قلت لك في طبعا فيديو في الوصف تحت اللي هو طريقه فك والتركيب للمكنسه التوشيبا، هتلاقي طبعا التصميم بتاعها والديزاين بتاعها مختلف خالص. فزي ما بقول لك كل مكنسه ليها نظام، دي سامسونج بتختلف عن التوشيبا، بتختلف عن الناشونال، لكن طريقه التجربه بتاعت الموتور لاي مكنسه. كده احنا خلاص نتاكد ان السلك طالع من المكان ده زي ما انتم شايفين كده. بعد كده بقى هنبدا نجيب المكنسه تاني، وهنجيب الجوان البلاستيك ده ويركب كده عشان يثبت الموتور ما يحصلش فيه اي هزه، ما يعملش اي صوت مزعج، وبرده من ورا نتاكد ان راكب كويس في مكانه ومرتاح مفيهوش اي مشكله. بعد كده هنا كده يا جماعه بيكون في زي مجرى للسلك، عشان لما تيجي تركب الجراب اللي من فوق ما يقطعش السلك، بيبقى فيه زي مجرى يعدي منها اهو زي ما انتم شايفين كده، بتبقى فاتحه كده في البلاستيك عشان لما التاني يركب ما يقطعش السلك. بعد ما خلصنا حطينا السلك في مكانه وعديناه في المجرى بتاعته، هنبدا نجيب البادي بتاع الموتور ونبدا ان احنا نركبه تاني في مكانه، واحده واحده كده نريحه من كل الاتجاهات. لو هو يا جماعه ما ارتاحش معاك دلوقتي وما ركبتوش صح، هتيجي تركب الوش اللي فوق خالص مش هيبقى مرتاح معاك، فلازم انت تظبطه كده وتنزله كويس من كل الاربع اتجاهات بتوعه، لازم يركبوا كويس. بعد كده طبعا هنبدا ان احنا ونتاكد ان السلك راكب كويس من مكانه، وهنركبه في مكانه الاصفر مع الاصفر، والجاك التاني اللون التاني الابيض مع الابيض، يعني نتاكد ان كل لون في لونه، ما ينفعش نعكس، لو عكسنا مش هتشتغل المكنسه. ده الجاك الابيض هنركبه في اللون الابيض كده. يعني هنا من هنا خلاص هنبدا بقى نربط المسامير. هنا كده في مسمار هنربطه، وبرده الناحيه التانيه مسمار، الاربع مسامير هيتربطوا تمام. زي ما بقول لك كده، يعني ان موتور المكنسه في علامات بيعملها تتاكد ان موتور المكنسه ده لازم يتغير. اول حاجه ان هو
يفصل خالص وتفوق. بس يعني مش معنى ان فصلت المكنسه ان الموتور بايظ، لازم تكشف عليه. لو ما نورش معاك يبقى الموتور كده عايز يتغير. طيب لو الموتور بيعمل ريحه معاك، لو بتشم ريحه شياط لازم يتغير. طب لو الموتور مثلا بيعمل صوت شرز او صوت يعني شرز عالي مع برضو ريحه ساعات، ده برضو بيعوز يتغير. تمام. لازم تتاكد برضو يا جماعه ان المكنسه راكبه كويس، البلاستيك دايما على بعضه كويس. بعد كده هنركب بقى الحساس بتاعنا دوت. لازم نركب الحساس كويس، نتاكد ان هو راكب تمام مكانه. نبدا نركب البوكس بتاع الكيس بتاع المكنسه. بيكون هنا كده في زي مجرى ليه من الاتجاهين، لازم يرتاحوا برضو. ومن قدام لازم نتاكد ان هو نزل في الاربع اماكن بتوعه. هنبدا نحط الفيشه في المكنسه عشان نتاكد ان المكنسه شغاله تمام قبل ما طبعا نقفل ونرجع نفك تاني. ده المفتاح ده يا جماعه بتاع التعلية والتوطية. زي ما انتم شايفين كده طبعا المكنسه اهي معانا شغاله تمام، ما فيهاش اي مشكله. نبدا بقى ان احنا نقفل الوش تاني بتاع المكنسه. ملحوظه برضو لازم تاخد بالك منها، تخلي المفتاح بتاع التعلية والتوطية مثلا ناحيه الشمال او اليمين، وبرضو تخلي الزرار من فوق ناحيه الشمال او اليمين عشان تركب في مكانها بالظبط. مش بعد ما تقفل المكنسه تفاجئ ان هي ما بتعليش وتوطي، فلازم يبقى نفس الاتجاه بتاع المفتاح يركب في مكانه على طول. طبعا بنقفل المسامير بتاعتنا برضو عادي، الاربع مسامير الاماميين، وفي مسمارين اللي هما من ورا برضو هنقفلهم. نتاكد ان البلاستيك يا جماعه ضمم على بعضه كويس، مش مثلا تبقى مفسحه كده او كده ونبدا نربط جامد والبلاستيك يتنى وتبوظ معانا. لازم الحاجه تركب كويس الاول وترتاح، بعد كده نبدا ان احنا نقفل مساميرنا عادي خالص، مفيش اي مشاكل. بعد كده هنبدا بقى ان احنا نربط المسمار برضو اللي من ورا اللي انا لسه قايل لك عليهم. نربط كويس، ويعني نحاول ان احنا نقرط على المسمار على قد ما نقدر. طبعا يا جماعه يعني هي طبعا الفيديو ده طبعا احنا عملناه بناء على طلباتكم انتوا، لان في ناس كتيره في التعليقات قالت لي اعمل لنا على المكنسه السامسونج. فانا طبعا اي حد عنده اي استفسار او اي حاجه يكلمني وانا ان شاء الله هعمل له اللي هو عايزه. تمام. هنبدا برضو ان احنا نقفل الجراب اللي ورا الاسود ده، ونقفل الجزئين دولت في المجاري بتاعتهم هنا وهنا عشان يركب كويس وما يتخلعش تاني. بس بعد ما نركبه كويس هنجيب المسمار اللي ورا، بيكون مسمار قصير كده، اقصر مسمار في اللي انت فكتهم. تبدا ان انت تربطه كويس، وبكده ان احنا يعتبر خلصنا الجزء الامامي كله. هنبدا ان احنا نجرب تاني المكنسه اهو. المكنسه شغاله زي الفل، الشفط بتاعها بسم الله ما شاء الله يعني كويس. نطمن طبعا على زرار الليفل التعلية والتوطية بتاعه السرعه. طبعا كده احنا خلصنا، المكنسه شغاله زي الفل الحمد لله. عرفناكم يا جماعه الطريقه بتاعه تركيب الموتور، وعرفناكم برضو ازاي انت تختبر الموتور وتعرف هل المشكله من الموتور ولا المشكله في حاجه تاني في المكنسه. ولو المشكله مش في الموتور نفسه والموتور شغال تمام، هتبدا ان انت تفحص المكنسه، تبص على كابل الكهرباء ده هل في مشكله ولا مفهوش. وبرضو زرار الباور اللي انا وريتهولك تقدر ان انت تختبره برضو بالسيريا ديت. هتيجي على الطرفين بتوعه وتلمس وتدوس على الزرار تديله امر، لو هو نور معاك اللمبه يبقى كده المفتاح برضو شغال تمام مفيهوش اي مشاكل. وطبعا تبص على الكابل زي ما قلت لك، هي المكنسه ما فيهاش غير الثلاث محتويات، المفتاح والكابل والموتور. طبعا زي ما انتم متعودين معانا احنا بنحاول على قد ما نقدر ان احنا نقدم لك محتوى سهل وبسيط تقدر ان انت تفهمه وتطبقه عندك في البيت او في اي مكان يعني. طبعا الفترة الجاية نستمر ان شاء الله وهننزل فيديوهات كتيرة. كل ما عليك ان انت تدعمنا وتشترك في القناة لو الفيديو عجبك عشان نستمر الفترة الجاية. سلام عليكم ورحمة الله.